شو اسمك؟ سيدي انا اسمي سعد عزيز الملقب بابو حسافه. بعد ماكو حسافه، راح اركضك خوش مسافة. وعلى شنو متحسف يابا؟ سيدي على كل شيء. شلون انتميت للتنظيم؟ سيدي انا كنت ابيع جقاير والتنظيم يمنع التدخين. وش يسوي اللي يبيع جقاير؟ سيدي يسجنوه 3 اشهر ويضربوه 100 جلده ويصادرون جقايره. زين وين ودوا هالجقاير اللي صادروها؟ سيدي قابل التنظيم يدخن مزبن. يعني يشربون الجقاير ويعوفون الشعب حاير. طبعا سيدي. ويمنعون المعسل وهم واحدهم مكبسل. اكيد. ويقطعون الانترنت وواحدهم حاط له منظومة بالبيت. اكيد سيدي. لكن ايش راح اسوي بيك اليوم؟ راح اقلب شهرتك. راح انقر وجهك وارجع البخه بالجديد. انت داعش؟ اي سيدي داعش. وراح اسويك 12 و13 و14. سيدي دولة الخلافة باقية. شنو لك؟ سيدي باقية علي قابل هي. سيدي وبعدين انا لا قارش لا وارش. لا تقول لي قارش ووارش الا نسقطهم الداعش. اليوم داعش دهس رفس. احكي لي شلون انتميت للتنظيم وشنو كانت رتبتك؟ سيدي انا بعد ما سجنوني بسجن الخلافة 3 اشهر، سيدي قنعوني ان ابايع الخليفة. سيدي بايعت الخليفة وصرت انا شاعر الخلافة. لك بابا انا سامع شاعر المليون، شاعر العراق، بس شاعر الخلافة هذا ما سامع بيه. سيدي انا وبلا فخر صاحب قصيدة طقطقي البنادق. طقطقي البنادق طقطقي. راح اشك حلقك وفكس العيون. احنا تنظيم اسمنا القاعدة. راح اشد قاعدة للنيون. طقطقي بس بلا فخر مكيف انت. هي هاي الاغاني كنت ترفع بها معنويات المقاتلين؟ وين كنت باخر معارك؟ موجودين سيدي. شوف لك انتم متم من القهر من كسرناكم بجرف الصخر. شهادة. ومن سقنا عليكم بصلاح الدين، لك هذا كان تمرين. فخر فخر. ومن حررنا الرمادي انجلط ابو بكر البغدادي. شرف لنا سيدي. وبالفلوجة يا خايس قلبناكم فطايس. اشكرك سيدي. سيدي بس انا بريء واطلب المحامي. ما مقبولة منك هاي. هاي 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 هاي. لازم تشرف انت وياي. وياي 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 وياي. داعش يا بزر الشكليته. داعش يا بزر الشكليته. شب اسمع لك، ورا ما نخلص من داعش الرخيص عود نرجع للتوريق والتقفيص. الله.